ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفوا هاد لو شيما هادي وغادي نعرفوا هذا واش سان كنا ولا كان. دونك خصنا نشوفوا لونطري ولا السورتي. لونطري اش تنشوفوا فيها هاد لي زانتيريبتور، ولا انتيريبتور يقدر يكون فيرمي ولا اوفير، بمعنى برون لا فالور 0 ou bien 1، وهادي قلنا A0 A1 A2 A3. دونك مثلا نقدروا نقولوا انه هذا راه فيرمي، هذا فيرمي، هذا اوفير، هذا اوفير، هذا فيرمي. دونك سي ان 1 0 0 1، هذا سي ان كود بينير، دونك هذا نيميريك. دونك هاد لونطري ا نيميريك، ها هي غادي نكتبوها ا نيميريك. وقلت لكم في لا سورتي ديال الامبليفيكاتور تتكون لا سورتي سو فورم دان سينيال انالوجيك. هادي نيميريك، لونطري نيميريك ولا سورتي انالوجيك. وهنا السي سان كونفرتيسور، وهنا السي ان هي كنا سان كنا. فوالا حنا دابا عرفنا السميه ديالتو. عندها هذا سي ان مونتاج كنا. دونك هاد الكنا تيتكون من دو بارتي، البروميي بارتي لا دوزيام بارتي. البروميي بارتي تنجبدوها بالديفيزور de tension. La deuxième partie c'est un CCT, convertisseur courant tension. Donc غادي نشوفوا القواعد باش نجبدوا هادشي هذا. اذا اول حاجه غادي نبداو بهاد لا بارتي هذه الاولانيه. لا بارتي هذه نسميوها بارتي 1. غادي نشوفوا العلاقه اللي باش نقدروا نجبدوهم، وغادي نشوفوا لي لوا باش نجبدوها باش ونخدموها مزيان. دونك هاد لو مونتاج هو هذا راه هاد لا طونسيون هادي سميتها في دي. ها هي في دي دوزير ديز واحد لو كورون هنايا اي 3، لو كورون اي 3. فوالا دابا لا بينا في دي. اشنو هي في دي في الحقيقه؟ في دي هاد لا طونسيون او بورن دو ريزيستانس دو زير هي دو زير فوا اي 3 دابخي لوا دوم. ياك هاد العلاقه تنعرفوها دابخي لوا دوم. فوالا دابا درنا 1000 مان، درنا واحد لا مايل درنا واحد لا مايل، وبغينا نعرفوا لا طونسيون في دي اون فونكسيون ديال يو ار اف. تنشوف تلقاو بانه يو ار اف تتساوي في دي. ياك هادي متفقين معايا فيها. دونك يو غيف اش تتساوي في دي، وفي دي هي دو زير. ياك دو زير في اي 3. دونك دابا الا قلت لك انا شنو هي اي 3، هي يو غيف على هاد يو غيف وهاد دو زير نجيبوها لتحت على دو زير. فوالا احنا لقينا اي 3. واحد المشكل تيطرا ان الدراري تيغلطوا بين اي 3 وبين انه واحد لو كورون تيكون هنايا، واحد لو كورون هنايا، هاد لو كورون اللي هنايا اي 3. علاش؟ انه لو كورون اي 3 هو اللي داخل لا ريزيستانس دوزا. واحد لو كورون هنايا سميتو اي غيف. تقول لي هاد اي غيف منين جاي؟ هاد اي غيف هو لو كورون اللي تيعطينا هاد الجينيراتور، لانه هاد لا سورس تعطينا واحد لا طونسيون، واحد لو كورون، واحد لا طونسيون سميتها يو غيف، واحد لو كورون سميتو اي غيف. هاد اي غيف دابا تيقول لي الا بين جبدوه واش هو اي 3؟ تنقول ليه لا، لانه اي 3 هي لو كورون اللي داخل هاد لا ريزيستانس هادي. مي اي غيف راه هو لا سوم ديال هاد لو كورون. واحد لو كورون هنايا سميتو اي 2، واحد لو كورون سميتو اي 1، هنا واحد لو كورون سميتو اي 0. راه لا سوم ديال هاد لي ريزيستانس، هاد لي كورون بحال بين نديرو سوبربوزيسيون دي كورون. دونك فوالا دروك اش نقولوا؟ تنقولوا انه راه اي غيف تتساوي اي 0 بلس اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3. ياك هادي معلومه. دابا اللي بتقول لي ولا بين نجبدو اي غاف، تنقول لك سهله. تنقاد واحد المونتاج ديال هذا، ولكن ما هاد دو زير ما غاديش تكون دو زير، غتكون واحد لا ريزيستانس ايكيفالون لهادشي كاملو. هادشي كاملو غادي نديروه دان سو فورم دون سول ريزيستانس ايكيفالون لهادشي، وغادي يكون لو كورون داخل. علاش؟ لانه لو كورون داخل هاد لي ريزيستانس كاملو، يعني تجمع دوك لي كورون. الا جمعتي لي كورون غادي تجمع معاهم لي ريزيستانس، دونك غادي تلقى لو ميم غتلقى هاد لو كورون هذا. دونك هاد لو شيما هي اللي قلنا هاد لا ريزيستانس غادي نسميوها سين ريزيستانس ار ايكيفالون. انا باش نسامبليفي غادي نقول ان ار ايكيفالون هي ار. دونك ها انتم هاد العلاقه اللي درنا قبل، قلنا انه اي غيف تساوي في دي، دونك يو غيف فهاد لو كاش تساوي هاد لا طونسيون اللي سميتها انا يو. واش تساوي ار ايكيفالون اللي هي ار فوا اي غيف. ياك في يو غيف. دروك هذا اش تساوي؟ ار غيف تساوي يو ار ايكيفالون على ار، وديك ار راه ار ايكيفالون باينه. دروكا هو باين الفرق بين اي 3 و ار غيف. فوالا دابا جبدنا اي 3 جبدنا اون فونكسيون، تنديرو اون و اف اون فونكسيون، تنديرو قوس ديال يو غيف و ار. دروكا غادي ندير واحد لو كيسيون، غادي نقول لك تروفي اي 0 و اي 1 و اي 2 اون فونكسيون ديال يو غيف و ار. فوالا
انا قلت لك هذه تجي لهنايا على طونسيون هذه مثلا غادي نسميو هادو ان هذه هي في سي، هذه هي في بي، وهذه هي في ا، حسب هاد لي نو اللي هنايا ا في اكسيتيرا باينه القضيه. دونك دروك الا قلت لك جبد لي اي 2 دابخي هادي بتقول لي اي 2 اش تساوي؟ هي هاد لا طونسيون في سي اللي علاش لينا في سي اش تساوي؟ هاي بلاتي نديرو لنا في سي تتساوي 2 فوا اي 2، ومنه فانه اي 2 تتساوي في سي سور 2 فوالا احنا جبدناها. بتقول لي ولكن اسمح لي احنا قلت لك جبدها اون فونكسيون ديال يو غاف و ار، هاي ار كاينه ولكن هذه في سي. اذا بتقول لي شنو؟ بنقول لك فوالا دابا غادي نديرو غادي هاد في سي غادي نحاولوا نلقاوها اون فونكسيون حتى هي اون فونكسيون ديال يو غاف فوالا. تقول لي وكي غادي نديرو؟ غادي نقول لك غادي نرجعوا لو مونتاج غادي نشوفوا في سي وغادي نشوفوا غادي نجبدوا في سي اون فونكسيون ديال في دي، ونجبدوها اون فونكسيون ديال في دي غادي نجبدوها اون فونكسيون ديال يو غاف. تقول لي كيفاش؟ غادي نقول لك بلاتي بواحد الطريقه غادي نوريها لك. دونك هاد المونتاج هذا هي لا طونسيون في سي وهاد لي ريزيستونس احنا هي هادي. دونك اش تيبان لنا غادي نديرو ديفيزور دو طونسيون. دونك في سي اش تساوي؟ هاد لا طونسيون تساوي هاد لا طونسيون في دي فوا هاد لا ريزيستونس ار على ار بلس ار، هي في دي في ار على 2 ار. دونك تنسامبليفيو هاد الار مع الار تلقاو انه في سي تتساوي في دي سور 2 فوالا. بتقول لي ولكن بلاتي راه مازال ما لقيناش لا طونسيون في دي. بنقول لك لا طونسيون في دي ها انتوما الا عقلتي قلنا لنا لا طونسيون في دي تتساوي يو غاف دابخي هاد لا ماي اللي درنا ياك. دونك راه في سي تو سامبلومون تتساوي يو غاف سور 2 اسمح لي باردون في سي فوالا هادي العلاقه. دونك تنقول لك دابا واش جبد لينا اي؟ تنقول لك انه بما انه اي 2 تتساوي في سي سور 2 ار، دونك هاد العلاقه بتتعوض بان في سي هي بتولي هي يو غاف على 2 ياك، هي مقسمه على 2 ار ا 2 ار. دونك تنعرفوا حنا بي على سي هي يو غاف على وهادي بتهبط لتحت بتولي جوج في جوج هي 4 بتولي 4 ار. دونك فينالمون اون تروف يو غاف يو 2 اون فونكسيون ديال يو غاف في ار 4 ار. هادي هي لا غولاسيون الاخرى من هاد لي ميل. دابا واحد القضيه هي اللي بيتسالوا عليها وانا خليتها حتى الاخر باش اللي متابع غادي يطرح هاد السؤال هذا وما غاديش يلقى الجواب ديالو. هي هاد لا ريزيستونس باش عرفتها تساوي ار؟ كان بيقول لي راه تساوي 2 ار، راه هذا غلط. لا ما غلط تساوي ار. انا غادي نقول لك علاش، لانه غادي نبداو تنديروا لا سوم ديال لي ريزيستونس. هاد الريزيستونس مع هادي غادي نجمعوها، وهادي منين نجمعوها غتولي عندنا واحد لا ريزيستونس ايكيفالون، غادي نجمعوا هادي مع هادي غادي تعطينا واحد لا ريزيستونس ونبداو تنجمعوا. دونك غادي نبداو دابا غادي نبداو بهاد لا ريزيستونس هادو ها هما غادي نديرهم انا هنايا فوالا. دابا حنا قلنا هاد لو دو ريزيستونس غادي نعتبرهم كوم ان امبيدونس زد ياك. دونك هاد لامبيدونس زد تساوي هاد لامبيدونس زد تساوي هي 2 ار وتنديروها الشرطه اون باراليل مع 2 ار، لان هاد لا ريزيستونس اون باراليل مع هادي. كاين اللي بيقول لي باش عرفتيهم اون باراليل؟ نقول لك لان واحد لو كورون اللي داخل هنا ماشي هو لو كورون اللي جاي من هنا. علاش؟ لان واحد لو كورون كان جاي من هنا لقى واحد لو نو هو تيديفيزا منه شويه هنا وشويه هنايا. وتنعرفوا بانه الا كانوا عندنا واحد لو سيركوي فيه لو ميم كورون تنقولوا بانه داك لو سيركوي راه تيكون مبني سو فورم ديال اون سيري. ولا كان عنده ان ديفيرون دو كورون تيكون اون باراليل. بما انه هذا لو كورون ديفيرون هذا الكورون دونك هادو راه مبنيين على سو فورم ديال الباراليل، بين هادو راهم باراليل ماشي اون سيري. دونك تنديروا لا ريغل ديال الباراليل تيكون الفوق البرودوي والتحت لا سوم. دونك هي 2 ار لو برودوي هي الضرب 2 ار على 2 ار تنديروا لا سوم زائد 2 ار. دونك دابا 2 ار في 2 ار جوج في جوج هي 4 و ار في ار هي ار او كاري على 2 ار هي بحال 2 اكس بلس 2 اكس هي 4 اكس و اكس في هذا لو كا هي ار. دونك تنديروا على سامبليفيكاسيون ار مع 4 مع 4 وهاد ار او كاري تمشي مع هادي تتولي ار. دونك هاد زيد ايكيفالون دونك هادي تتساوي ار هادي تتساوي ار ياك فوالا. دونك الا رجعنا لهاد لو شيما تلقاو بان هادي تتساوي ار ياك وهادي تتساوي ار. وهاد لا ريزيستونس ار مع هاد لا ريزيستونس ار كيفالون كي دايرين اون سيري ولا اون باراليل. كاين اللي بيقول لي اون سيري بنقول علاش بيقول لي حيت فيهم لو ميم كورون، لان هاد لو كورون اللي يديز من هنا هادي ما بقاتش ولات هادي كلها ولات هنايا واقفه هنايا بين هادي ما بقاتش. هاد لو كورون اللي هنا بيولي تيدوز هنا وبما انهم عندهم لو ميم كورون يعني راه اون سيري بين هاد لا ريزيستونس
وهذه راه اون سيري، ولا العلاقه ديال اون سيري تنديرو هذه زائد هذه. قلت لك هذه كلها ولات تساوي ار، وهذه ار هي ار بلس ار هي 2 ار، دونك غادي تولي 2 ار وهذا الشيء بيمشي وتولي هذه 2 ار. بنعاودو نطيحو في نفس الحاجه، هذا اللي دورت عليه بالنوار بنطيحو فيه عاوتاني، بتعاود دير لا سوم ديال هادو اون باراليل بتلقاها هي ار، بتجمع هادي مع هادي. دونك الا لاحظتي بانه هاد لا ريزيستونس هادي وهادي ديما تتولي ار. هادشي اللي درت انا هنايا، هادو تيكونوا هاد لي ريزيستونس تيكونوا اون فيرتيكالمون ديما تتكون ار. فوالا هادي هي لاستوس اللي خصكم تعرفوها. دونك فينالمون حنا لقينا هادي وهادي ياك، اي 1 و اي 2 غتلقاهم بلا ميم لا ميم مانيير. باش لقينا هادي في لا ميم ديمارش باش لقينا هاد الجوج غادي تلقى بها هاد الاولانيين. دونك هادو بلا ما نعاودو نبينهم لان غادي نضيعو فيهم الوقت، تستعمل داكشي اللي استعملنا في الاول، دوك لي لوا وداكشي اللي درنا وغتلقى هادو ان شاء الله تعالى. دونك هاد اي اس هو لو كورون اللي داخل لومبليفيكاتور، داخل داك سي سي تي كونفيرتيسور كورون طونسيون ولا سون ديال هاد لي كورون وسميتو. واحد الحاجه انه هاد لي كورون هادو راه بحال دابا هادي مضروبه في A0 و اي 1 مضروبه في A1 مضروبه هادي في A2 و اي 3 مضروبه في اي 3. دونك هادو تيخصك تزيدهم تدير A0 A1 A2 A3 ياك. دروك هاد تتعمل 5 فاكتور كومان يغاف على ار، وهنا تكون A0 A1 A2 A3 فوالا ياك. تنوصلوا لهنايا دير هاد المسائل هادي راه هي اي اس. Et d'après le CCT, le convertisseur courant tension, on a العلاقة انه في سي تساوي ناقص ار فاي اس، وهاد اي اس هي بينا نعوضو بهاد لا فالور. دونك بتولي في اس تساوي ناقص ار مضروبة في هاد ليكسبريسيون هادي كاملة. دونك تتولي ليكسبريسيون على هاد لا فورم. تنشوفو انه هاد الار وهاد الار غادي نسامبليفيو بيناتهم، غادي نديرو واحد لاستوس انه غادي نضربو في 16. هادي واحد لاستوس هادي سي اون استوس، هاد لاستوس نضربو في 16 في 16 ولا ضربتي في 16 غادي خصك تقسم على 16، لأن ضربتي في واحد الحاجة لتحت خصك تضرب فيها الفوق على 16 ياك. و 16 شنو هي 16؟ هي جوج بيسونس واحد العدد، داك العدد هو 4. دونك في اس تساوي ولات تساوي ناقص في ريف على جوج بيسونس 4، لأن جوج بيسونس 4 قلنا هي 16. هاد 16 اللي زدنا من هنايا وهاد 16 اللي زدنا هنا درنا لها النشر، نشرناها هنايا وهنايا هادشي اللي درنا 16 فوا A0 16 فوا A1. دروكا نبداو تنديرو لا سامبليفيكاسيون. 16 بتمشي بحال هادي، 16 و 16 هنا بتمشي وهنا بتبقى 2، هنا بتمشي هادي وتبقى 4 لأن 4 في 4 16، وهنا بتمشي هادي هنا 16 باردون، هنا 16 نسيتها 16 بتمشي هادي وتبقى هنا 8. دونك ليكسبريسيون بتولي سو فورم ولا تيكسبريسيون على هاد لا فورم. وحنا غادي نحاولو هاد جوج هاد 8 نديروها جوج بويسونس ديال شي حاجة، وهاد 4 نديروها جوج بويسونس ديال شي حاجة، وهاد جوج بويسونس ديال شي حاجة، وهنا كاين واحد هادي راه مضروبة في واحد راه هو جوج بويسونس ديال شي حاجة. دونك تلقاو هنا هو هنا 3 وهنا غادي تكون جوج وهنا واحد وهنا 0 لأن جوج بويسونس ديال 0 هي واحد، جوج بويسونس واحد هي جوج وهذا اكسيتيرا. دونك غادي نعاودو نكتبو هادشي على هاد الشكل. اي فوالا دروك حنا لقينا في اس اون فونكسيون ديال دوك لي فاريابل دوك لي كونتاكتور A0 A1 A2 اكسيتيرا. انا غادي نوريكم قضيه سهله، انه هذا تيتسمى هو لو كوانتوم، هذا هو لو كوانتوم كيو لو كوانتوم، وهذا تيتسمى لو نومبر ان. دونك دابا تقدر انت تلقى هاد لا طونسيون هادي بلا ما دير هاد الكالكول وهاد الحساب هذا كاملو بواحد القضيه سهله. انت غادي تعرف مثلا هاد ليكسبريسيون بغيت تجبدها، تتقول هاد يوريف فين داخله لونطري انفيرسور، دونك غادي تكون موان، ها هي الموان، و اف على جوج بويسونس ان. هنا في حقيقه تكون يوريف على 2 بويسونس ان. قول هاد ان هذا شنو هو؟ هاد ان بنقول لك هو لو نومبر دو بيت، هو لو نومبر دو بيت. بدو لي النومبر ديال البيت ديالك بنقول لك هاد لي بيت هذا A0 A1 A2 A3 هذا لي بيت. شحال من بيت عندنا هنا؟ عندنا 4. داكشي علاش درنا هنا جوج بويسونس 4، ها هي جوج بويسونس 4 فوالا. هادي من جهه ثانيه تبدا تدير هنايا، تبدا تشوف انه 4 خصك تعرف انه خصك دير هنا 4 1 2 3 4، انهم كاين 4 ديال لي زانتيريبتور حيت درنا هنا 4. وتبدا تدير A3 تدير هنا جوج بويسونس 3، A2 جوج بويسونس 2، A1 جوج بويسونس 1، A0 جوج بويسونس 0، وهذا تيكون هو n. فوالا ديال لا فورمول ديال هاد الكنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.